من غير تندوف. C'est الحمد لله نجحت تندوف، بس ما نحبسوش في تندوف. ما رايك ان نعمم هذا التوأمه هذه؟ كما راح فريق طبي مختص، كاين العديد من الولايات تحتاج الى فرق طبيه. نعرفوا في الولايات النائية كاين نقص كبير في les médecins. ربما الامكانيات كاين، تلقاي un bel hôpital كبير مجهز، كل نهار يورونا مستشفى جديد يدشنوه، ولكن تروحي ما تلقايش les médecins spécialistes للاسف الشديد. ربما ولاية المسيله، ربما تيسمسيلت.